السلام عليكم. اليوم في عالم محمد للطبخ إن شاء الله، دائما مع وصفة شهر رمضان المبارك اللي يدخل علينا وعلى كامل الأمة الإسلامية والعربية بالخير والصح والهنا، اللهم آمين يا رب العالمين. اليوم بإذن الله راح نقدم لكم وصفة زلابية المخيرقات، أو كاينين اللي يعيطوا لها زلابية المخارق. إذا بالنسبة للوصفة تاعي نحتاج فيها المقادير التالية. عندي لهنا كاس ونص فارينة، نص كاس سميد رطب، ما دافي باه نطنبي العجينة تاعي، حبة بيض، ملعقة صغيرة خميرة الخبز، ملعقة صغيرة خميرة كيميائية، ملعقة صغيرة سكر، ملعقة صغيرة لافاني، وربع ملعقة صغيرة قرفة. وعندي لهنية كذلك 3 مغارف زيت، وعندي قرص ملح. اذا راح نبدا في طريقه التحضير ونعاود لكم كامل المقادير. اذا نحط في الاناء تاعي المواد الجافه هي الاولى. اذا عندي لهنية كاس ونص فارينة مع نص كاس سميد رطب. راح نحط عليهم ملعقة صغيرة خميرة كيميائية، ملعقة صغيرة خميرة فورية، ملعقة صغيرة سكر، وملعقة صغيرة لافاني، وربع ملعقة صغيرة تاع قرفة. إذا هذوما المواد كامل راني رايح نخلطهم كامل مع بعض، ندمجهم كامل مع بعض. ومن بعد نحط في الوسط حبة تاع البيض. إذا ندير لهنايا الحبة تاع البيض مع القرصة تاع الملح. وبطبيعة الحال واش ندير؟ نحط الماء الدافي مباشرة فوق البيضة تاعي، بهاك يعني هاد البيضة تاعي نحللها، لأنه لو كان نخلط البيض تاعي مباشرة مع الفارينة وكامل المواد، البيض تاعي هذاك الأصفر راني راح نصيبه عبارة على حبيبات. إذا نحط كمية فقط من الماء اللي يكون دافي، ونبدأ نطم في العجينة تاعي غير بالعقل. إذا بعد ما طميت كامل العجينة تاعي، واش راح نضيف لها؟ راح نضيف لها في هذه المرحلة 3 ملاعق أكل تاع زيت، ونبدأ نطم في العجينة تاعي. الزيت ضروري أنني ندخله في هذه المرحلة، ما نديروش مع الأول، لأنه الزيت في هذه المرحلة هو اللي راح يعطيني ذيك القرمشة. وفي نفس الوقت الزيت في هذه المرحلة مش راح يعرقل لي الخميرة تاعي باه تطلع. إذا ندخلو مليح في العجينة تاعي بهذه الطريقة. اذا بعد ما ندخل الزيت تاعي مليح، واش راح ندير؟ راح نغطي العجينه تاعي نخليها تخمر تقريبا مده نص ساعه. بعد ما تخمر لي العجينه تاعي راح نعاود نولي لكم ان شاء الله باش نشوفوا طريقه تشكيلها مع بعض. اذا انا لهنيا بعد ما دخلت الزيت تاعي كامل مليح في هذيك العجينه، غطيتها وخليتها تخمر لي تقريبا مده ربع ساعه. اذا ها هي العجينه تاعي خمرت لي. اذا الان راح نبدا مباشره في طريقه تشكيل حلوه المخيرقات او المخارق تاعنا. اذا نقسم العجينه تاعي على 2، هذه نحطها جانبا ونبدا نخدم هذه. اذا بسم الله، تقريبا ندير حربوش بالعجينه تاعي. لهنا نحاول انني ما نستخدمش بزاف الفارينه. الحربوش تاعي نقسمه الى حبيبات بهذه الطريقه. اذا الان بعد ما قطعت العجينه تاعي لهنا خرجت لي 12 حبه. راح نحكم كل حبه عجين ندير فقط لهنا نساعد روحي شويه بالفارينه، لانه العجينه تاعي راها طريه. نبسطها على شكل اوفال، هذا الشكل فقط. لهنا الاوفال تاعي يكون شويه خشن، لانه كما تعرفوا زلابيه المخيرقات تكون خشين. هذا الشكل فقط. ومن بعد نحكم هذا الاصبع تاعي الصغير نغطسه في الفارينه وندير 3 ثقوب في الوسط. اذا بهذا الشكل، ونزيد ثقبه في اللون.
اذا بهذا الشكل. اذا انا لهنايا راح نكمل نشكل كامل العجين تاعي بنفس الطريقه، ومن بعد نحطه في صينيه، نغطيه نخليه تقريبا يخمر لي مده ربع ساعه، ومن بعد نعاود نولي لكم ان شاء الله نشوفوا المخلقات تاعنا اثناء عمليه القليه. اذا انا لهنايا بعد ما شكلت كامل الحبيبات تاوعي وخليتهم يخمروا لي للمره الثانيه، لهنايا حكمت المقله تاعي، حطيت فيها زيت غزير وحطيتها فوق النار. لهنا الزيت تاعي حطيته على نار تكون قويه، ومن بعد نقص النار ونديرو على نار متوسطه. فقط الزلابيه تاعي قبل ما نعاود نديرها في المقله واش ندير، نحاول هذوما الثقوب نحاول انني نفتحهم. اذا بهذا الشكل. لهنا خديت فقط موس بالظهر تاعو وبديت نفتح فيه. اذا الان واش راح نحكم، راح نحكم الحبات تاوعي تاع الزلابيه فقط كي نحطهم في المقله نحاول انني نعطي لهم الشكل طولي. اذا بهذا الشكل نحاول انني نكسلهم شويه للفوق. النار فقط لهنايا كما قلت لكم النار تكون متوسطه باه الزلابيه نتاعي الطيب لي من الداخل قبل ما طيب لي من برا، لانه لو كانت تكون النار قويه راها رايحه تمتم الطيب لي من الداخل، عفوا الطيب لي من برا ومن الداخل تقعد لي عجينه. اذا بهذا الشكل. اذا انا لهنا نقلي الزلابيه تاعي مليح ومن بعد نعاود نولي لكم ان شاء الله. اذا انا لهنايا بعد ما تقليت لي الزلابيه تاعي تاخذ لي هذا اللون الذهبي كما راكم تشوفوا. من بعد مباشره واش راني محضر، راني محضر العسل الابيض تاعي اللي كان سبق وقدمت لكم في القناه، عسيله ثقيله وبارده. اذا راح نبدا مباشره واش ندير، نحكم صفايه باه نقطر كامل الزلابيه تاعي من الزيت بهذا الشكل، ومن بعد مباشره نحطها في العسل. النار فقط لابد انه تكون نار متوسطه كما قلت لكم باه الزلابيه تاعكم طيب لكم من الداخل ومن برا. اذا لهنايا نعسل الزلابيه نتاعي مليح، ومن بعد نعاود نولي لكم ان شاء الله باه نشوفوا زلابيه المخيرقات او المخارق تاعنا جاهزه امامكم مباشره على طاوله التقديم. اذا ها هي وصفتنا لنهار اليوم، وصفه زلابيه المخيرقات او وصفه زلابيه المخارق جاهزه امامكم مباشره على طاوله التقديم. وصفه من اسهل ومن اروع ما يكون، فقط كل ما قلتها خذوها بعين الاعتبار، لانه هذوكما اسرار نجاح الزلابيه نتاعكم. كما قلت لكم النار فقط تكون النار متوسطه باه الزلابيه تاعكم تطيب لكم من الداخل قبل ما تطيب لكم من برا، ومن بعد ما تحطوها في العسل اللي يكون بارد تخلوها مده من الوقت باه الزلابيه تاعكم تتشرب لكم مليح. هذه الزلابيه تجي بزاف خفيفه، راح نقسم لكم فقط لهنا حبيبه. شوفوا من برا تجي مقرمشه ومن الداخل تجي معسله، تجي من اروع ما يكون. وصفه سهله بسيطه ولا اروع. نتمنى انكم تجربوها لانه اكيد راكم رايحين تستمتعوا بمذاقها الرائع. اذا عجبكم هذا الفيديو اكيد ما تنسوش ديروا لي لايك، تشتركوا معي في القناه حتى يصيبكم كل جديد، والى الملتقى بحول الله في وصفات قادمه. مسك الختام، تحيه الاسلام وتحيه الاسلام السلام. سلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. صحه فطوركم، صحه سحوركم.